من أجل النجاة من النار، من أجل ولاية أمير المؤمنين عليه السلام وركوب سفينة النجاة. تشهد بالشهادة الثالثة. يعني لازم حتى يتعلم الصلاة قصدي؟ لا، فقط أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله وأشهد أن محمد رسول الله وأشهد أن عليا ولي الله. علي ولي الله وأشهد أن علي ولي الله. أنا ولي لمن والاهم. اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد. أنا ولي لمن والاهم وعدو لمن عاداهم. أنا موالي اللهم صل على محمد وآل محمد. مبارك لك ركوبك سفينة النجاة. اللهم صل على محمد وآل محمد. هم سفن النجاة وفلك نوح وباب الله وانقطع الخطاب. مبارك لك مبارك لك مبارك لك.